بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور النور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم يا عزيز تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز. اللهم يا جليل تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل. اللهم يا وهاب توهبت بالهبة والهبة في هبة هبتك يا وهاب. اللهم يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمة عظمتك يا عظيم. اللهم يا عليم تعلمت بالعلم والعلم في علم علمك يا عليم. اللهم يا قدوس تقدست بالقدس والقدس في قدس قدسك يا قدوس. اللهم يا جميل تجملت بالجمال والجمال في جمال جمالك يا جميل. اللهم يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلام سلامك يا سلام. اللهم يا صبور تصبرت بالصبر والصبر في صبر صبرك يا صبور. اللهم يا مليك تملكت بالملكوت والملكوت في ملكوت ملكوتك يا مليك. اللهم يا رب ترببت بالربوبية والربوبية في ربوبية ربوبيتك يا رب. اللهم يا منان تمننت بالمنة والمنة في منة منتك يا منان. اللهم يا حكيم تحكمت بالحكمة والحكمة في حكمة حكمتك يا حكيم. اللهم يا حميد تحمدت بالحمد والحمد في حمد حمدك يا حميد. اللهم يا واحد توحدت بالوحدانية والوحدانية في وحدانيتك يا واحد. اللهم يا فرد تفردت بالفردانية والفردانية في فردانيتك يا فرد. اللهم يا حليم تحلمت بالحلم والحلم في حلمك يا حليم. اللهم يا قدير تقدرت بالقدرة والقدرة في قدرتك يا قدير. اللهم يا قديم تقدمت بالقدم والقدم في قدمك يا قديم. اللهم يا شاهد تشهدت بالشهادة والشهادة في شهادتك يا شاهد. اللهم يا قريب تقربت بالقرب والقرب في قربك يا قريب. اللهم يا نصير تنصرت بالنصرة والنصرة في نصرتك يا نصير. اللهم يا ستار تسترت بالستر والستر في سترك يا ستار. اللهم يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهرك يا قهار. اللهم يا رزاق ترزقت بالرزق والرزق في رزقك يا رزاق. اللهم يا خلاق تخلقت بالخلق والخلق في خلقك يا خلاق. اللهم يا فتاح تفتحت بالفتح والفتح في فتحك يا فتاح. اللهم يا رفيع رفعت بالرفعة والرفعة في رفعتك يا رفيع.
اللهم يا حفيظ تحفظت بالحفظ والحفظ في حفظك يا حفيظ. اللهم يا مفضل تفضلت بالفضل والفضل في فضلك يا مفضل. اللهم يا واصل توصلت بالوصل والوصل في وصلك يا واصل. اللهم يا لطيف تلطفت باللطف واللطف في لطفك يا لطيف. اللهم يا قابض قبضت بالقبض والقبض في قبضك يا قابض. اللهم يا غفار غفرت بالمغفرة والمغفرة في مغفرتك يا غفار. اللهم يا جبار جبرت بالجبروت والجبروت في جبروتك يا جبار. اللهم يا سميع سمعت بالسمع والسمع في سمعك يا سميع. اللهم يا كبير تكبرت بالكبرياء والكبرياء في كبريائك يا كبير. اللهم يا كريم تكرمت بالكرم والكرم في كرمك يا كريم. اللهم يا رحيم ترحمت بالرحم والرحم رحمتك يا رحيم.